أهلا بك في المكان الصحيح لتطوير ذاكرتك. هل تعلم بأن ذاكرتك بدأت بالعمل فعليا من قبل أن تولد؟ نعم، هذا صحيح، لأن الذاكرة فعليا تبدأ في العمل من الأسبوع رقم 20 من الحمل. تخيل. وهل تعلم أن ذاكرة المرأة أفضل من ذاكرة الرجل حتى بعد التقدم في العمر، وأن الذاكرة نوعين، قصيرة وطويلة الأمد، وأن معظم الذكريات على المدى القصير لا تستمر سوى من 20 إلى 30 ثانية فقط. لقد منحنا الله سبحانه وتعالى ذاكرة خارقة، لم يستطع أحد من العلماء إلى هذه اللحظة من تحديد سعتها، والكثير من العلماء قالوا بأنها غير محدودة. تخيل، غير محدودة. ولكن للأسف لا زال أغلب الناس لا يحسن استخدام هذه الميزة الرهيبة. يوجد العديد من التقنيات المهمة لتعزيز قدرات الذاكرة، والتي تجعل تذكرك للأشياء أفضل، وبالتالي تحصل على ذاكرة قوية. هذا ما يجعل العقل البشري فعال للغاية. وفي الفيديوهات القادمة ضمن هذه السلسلة الأسبوعية سوف نستعرض بعض أهم هذه التقنيات المتبعة عالميا لتحسين أداء الذاكرة. أنا أيمن الشبلي، وأنا مهتم جدا بهذه المواضيع، منها تقوية الذاكرة، بالإضافة إلى مواضيع الإدارة والقيادة وتطوير الذات منذ زمن بعيد. ربما قد طلب منك أن تحفظ شيئا ما من أجل اختبار في المدرسة، أو من أجل مقابلة عمل، أو من أجل عرض معين ترغب في تقديمه، أو ربما قد تمنيت لو أنك تحفظين مقادير تلك الوصفات من المرة الأولى. كم مرة رغبت في تعلم كيف تحفظ هذه الأشياء، أو رغبت في التعرف على حيل لتحسين الذاكرة، أو ربما رغبت في تذكر أشياء أخرى خاصة بك أنت، بالمناسبة يمكنك ذكرها في التعليقات أسفل هذا الفيديو. هذا بالضبط ما تدور حوله هذه المقاطع. الأمر برمته يتعلق بطريقة حفظك للأشياء باستخدام أفضل التقنيات والاستراتيجيات الموجودة في العالم. سوف أقوم بتغطية مجموعة كبيرة من المبادئ والتقنيات التي باستطاعتنا استخدامها لتحسين طريقة تذكرنا للأشياء. سوف تتعلم كيف تمتلك ذاكرة تصويرية قوية، وكما ذكرنا فإن ذاكرة الإنسان لا حدود لها، ولا يوجد ذاكرة جيدة وذاكرة سيئة، بل يوجد إنسان يعرف كيف يستخدم ذاكرته وآخر لا يعرف كيف يستخدمها. عن ماذا سوف نتحدث بالضبط؟ سوف نتحدث عن طريقة تذكر الأسماء، والطريقة المثلى لتذكر ما يتم قراءته، وكيف تتذكر العروض والخطب والنصوص الجاهزة للإلقاء، وطريقة تذكر التواريخ الهامة مثل الأعياد والمناسبات الثقافية والعائلية. وسوف نتحدث أيضا عن أفضل طريقة لتذكر الأرقام والمعادلات وحتى معاني الكلمات الأجنبية. سنشرح الطريقة التي تعمل بها ذاكرتك، وكيف يمكن تطبيق تقنيات معينة لتعزيز أدائها. لذلك كونوا معنا في هذه السلسلة التي سوف يتم عرضها بشكل أسبوعي على قناتنا، والتي سوف تتعلم فيها كيف تحترف التعامل مع ذاكرتك. وأستطيع أن أقول لك لن تنسى شيء بعد الآن. لتضمن مشاهدة جميع الفيديوهات قم بالاشتراك في القناة الآن وفعل زر التنبيه أسفل هذا الفيديو. قبل أن نبدأ في هذه السلسلة من الفيديوهات، عليك أن تعلم أن الذاكرة ليست ذات قدرة ثابتة على تذكر الأشياء، على العكس تماما، فهي قابلة للتطوير إذا قمت بتدريب نفسك للحصول على ذاكرة أفضل، والعكس صحيح، إذا أهملت هذا الموضوع فإنك سوف تحصل على ذاكرة غير نشطة تماما. بالمناسبة يمكنك إخبارنا في التعليقات بالنسبة المئوية التي تتوقع من ذاكرتك أن تحصل عليها الآن وقبل مشاهدة هذه الفيديوهات، ومن ثم قم بكتابة النسبة بعد مشاهدة جميع فيديوهات الكورس المتعلقة بتطوير الذاكرة. إذا كنت تشعر بأن ذاكرتك ليست على ما يرام، فأريدك أن تعرف أنه لا يوجد شيء اسمه ذاكرة سيئة على الإطلاق، بل يوجد ذاكرة مدربة وأخرى غير مدربة. إذا كنت تعرف تقنيات معينة مثل تلك التي سوف نقوم بتغطيتها لاحقا، فهذا يعني أنه بإمكانك تدريب نفسك للحصول على ذاكرة أفضل مع الممارسة. في بعض الفيديوهات القادمة يمكن أن تحتوي على تمارين وأنشطة أنصحك بتطبيقها لتحقيق الاستفادة القصوى من هذه السلسلة واكتساب ذاكرة قوية. ربما أطلب منك التوقف قليلا لكي تمارس أمرا معينا. إذا كنت حقا تريد تحسين ذاكرتك فعليك المشاركة في هذه التمارين، وأعدك بأنك لن تجدها مفيدة وحسب، بل حتى أنك سوف تجدها ممتعة ومسلية أيضا. لذلك كن مستعدا للحصول على ذاكرة خارقة، الأمر كله يعتمد عليك. محدودية الذاكرة قصيرة الأمد. كما يعلم الجميع أن الذاكرة قصيرة المدى هي ذاكرة محدودة، ولكن ما مدى محدوديتها بالضبط؟ مثلا إذا كنت ذاهبا إلى المتجر أو البقالة، فكم عدد العناصر التي يمكن تذكرها بدون إعداد قائمة فيها؟ أتمنى أن تقوم بكتابة الإجابة بشكل صحيح في التعليقات أسفل هذا الفيديو. الآن إذا كنت تريد عنصرين فقط مثل الحليب والبيض، على الأغلب أنك سوف تتذكرهما بدون إعداد قائمة، ولكن إذا كان عدد العناصر 4 أو 5 أو 6 أو 7 فعندها تقرر بأنك بحاجة إلى إعداد قائمة بتلك العناصر لكي تتذكرها.
تتذكرها. في فيديو لاحق أعدك بأنك سوف تتعلم تقنية سوف تساعدك على تذكر 10 عناصر من غير إعداد قائمة وبدون أي مشاكل. قد تشكك في كلامي قليلا ولكن لا بأس. التقنية التي سوف تتعلمها سوف تساعدك على حفظ القوائم بالترتيب، ويمكنك استخدامها أيضا في العديد من المواقف الأخرى مثل تذكر العروض التقديمية والأشياء التي تقوم بقراءتها، وسوف نصل إلى هذه المرحلة قريبا أعدك بذلك. ولكن قبل أن نصل إلى هذه المرحلة يجب عليك فهم جميع مبادئ عمل الذاكرة، ويجب عليك أيضا أن تشترك في القناة وتفعل زر الجرس ليصلك إشعار لحظة رفع الفيديوهات القادمة المتعلقة بتحسين وتطوير الذاكرة. ما هي محدودية ذاكرتنا قصيرة الأمد؟ كان هذا النوع من الأسئلة موضوعا لورقة بحثية صدرت عام 1956 بعنوان الرقم 7 زائد أو ناقص 2، وقد كتب هذا البحث جورج ميلر، وهو واحد من الذين اكتشفوا وأسسوا علم النفس. ينص البحث على أنه متوسط سعة الذاكرة لتذكر العناصر قصيرة المدى هو الرقم 7 لدى معظم البشر، وهذا هو السبب في أن معظمنا يواجه صعوبة في تذكر 7 أو 8 أو حتى 9 عناصر ووضعها ضمن الذاكرة قصيرة المدى لجلبها من المتجر بدون إعداد قائمة فيها. وبناء على هذه القاعدة أيضا نجد أن أرقام الهواتف الأمريكية بدون رمز المنطقة تتكون أيضا من 7 أرقام، وتسمى هذه القاعدة بقانون ميلر أو رقم 7 السحري لميلر. لكن رقم 7 ليس رقما ثابتا وصارما، لأنه منذ عام 1956 تعلمنا العديد من الأشياء حول الدماغ والذاكرة البشرية، وتعلمنا أيضا أن هناك طرق لزيادة سعة الذاكرة قصيرة المدى إلى ما بعد الرقم 7. في المرحلة القادمة سوف نركز على تحسين الذاكرة قصيرة المدى، والأهم من هذا كله سوف نتعلم كيفية تحويل الذكريات قصيرة المدى إلى ذكريات طويلة المدى. دائما تذكر أن إحدى أهم وأسهل الطرق لتذكر أي شيء هو التكرار. التكرار يساعدك على التذكر، وهو من أهم أساليب التعامل مع الذاكرة البشرية، وهذا ما نلاحظه في الأغاني المبنية على التكرار. هل لاحظت كيف تعلق جميع كلماتها في ذاكرتك بدون أي تعب يذكر؟ حتى وإن كان عمرها سنوات إلا أنك لا زلت تحفظ جميع كلماتها. إذا كنت تحفظ مقطوعة معينة منذ أن كنت طفلا، أرجو أن تقوم بكتابة جزء مما تحفظ في التعليقات أسفل هذا الفيديو. إذن ما هو السر العجيب وراء التكرار؟ كيف يحدث ذلك؟ لقد قمت بإعادة سماع الأغنية العديد من المرات، وبهذه الطريقة قمت بحفظ كل تلك الكلمات الموجودة فيها. التكرار هو من أهم أساليب التعامل مع الذاكرة البشرية. لا أحد يسمع أغنية مرة واحدة ويحفظ كل كلماتها ما لم تكن تلك الأغنية التي تكرر نفس الجملة عدة مرات، وحتى وإن كان كذلك فهذا أيضا يسمى تكرار. ألم يحدث عندما كنت طفلا في المدرسة قال لك المعلم قم بإعادة ما أقول خلفي، وهذه الطريقة كان ينتج عنها حفظ أغلب ما يقول المعلم في الصف؟ هل أدركت الآن قوة التكرار؟ أصبح معظم الناس الآن يؤمنون بفكرة التكرار للحفظ، لذلك لن أتحدث كثيرا عن هذا الموضوع الآن، ولكن أحببت أن أذكره هنا لأننا سوف نستخدمه كأساس لتحسين ذاكرتنا في الفيديوهات القادمة. لذلك إذا كنت أول مرة تشاهدنا قم بالاشتراك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك إشعار لحظة رفع الفيديوهات القادمة. إذا كنت تريد أن تتذكر شيئا فأنت بحاجة إلى إيجاد طرق لتكرار ما تود حفظه والتمرن عليه، كإعادة كتابته أو تكراره لنفسك أو إعادة تذكره في وقت لاحق، واختبار مدى قدرتك على التذكر. صدق أو لا تصدق أن ذلك الجهد العقلي الذي تبذله عندما تحاول تذكر شيء معين ما هو إلا نوع من أنواع التكرار، وهذا يساعد في تعزيز تلك المعلومة في ذاكرتك. لذلك دائما ضع في اعتبارك أن التكرار هو من أفضل الطرق لتحسين الذاكرة. هل تتذكر عدد الأيام في شهر مايو أو أغسطس أو أبريل؟ من السهل أحيانا النسيان ما إذا كان هناك 30 أو 31 يوما في الشهر، لكن ما هو الشهر الأسهل تذكر عدد أيامه بالنسبة لمعظم الناس؟ بالطبع هو شهر فبراير. لماذا؟ لأنه ببساطة هو ذلك الشهر الغريب الذي يكون عدد أيامه 28 أو أحيانا 29 يوما فقط. إذن وباختصار الذاكرة تحب الشيء المختلف وتقوم بحفظ الأشياء الغريبة والغير منطقية، وفي هذه الحالة نستنتج أن الشيء الخارج عن المألوف من السهل تذكره. لنفكر قليلا، لماذا يرتدي بعض المشاهير ملابس أكثر من اللازم؟ ولماذا تكون أحيانا غريبة أو ربما مضحكة؟ الهدف من كل ذلك هو تشكيل ذكريات صعب نسيانها، وهذا هو العنصر الثاني بعد التكرار الذي يحسن من أداء ذاكرتنا: المبالغة. إذا كان هناك شيء مبالغ فيه مع أنه مجرد شيء سخيف، هذا يجعل من السهل تذكره أكثر من أي شيء عادي أو حدث يومي متكرر. هل تتذكر ماذا تناولت على العشاء يوم أمس أو الاثنين الماضي؟ من السهل نسيان ذلك، ولكن إذا كنت قد أكلت في مكان أصابك به تسمم غذائي فمن المحتمل أنك سوف
سوف تتذكر تلك الوجبة، وربما تتذكر أن لا تعود إلى ذلك المكان مجددا. من السهل دائما تذكر الأشياء غير المألوفة أو المبالغ فيها، لذلك نحتاج طرق لتنفيذ هذه المبالغة. عندما نحاول تذكر الأشياء، أهم طريقة المبالغة في أي شيء. أهم طريقة للمبالغة في أي شيء هي أن تجعل هذا الشيء في ذهنك كبيرا للغاية، أو أن تجعله صغيرا للغاية، أو أن تبتكر شيء في عقلك حول هذا الشيء يكون مستحيل حدوثه في الحياة الواقعية. هذا المبدأ مهم جدا للذاكرة، حيث يجمع بين المبالغة وبين مبادئ أخرى سوف نتعلمها في الفيديوهات القادمة. ثق بي، سوف تجد نفسك بعد فترة أكثر قدرة على تذكر المعلومات بشكل أكثر فعالية. ولكن تابع معي حتى نهاية هذه السلسلة من الفيديوهات، وإذا كان لديك أي سؤال أو استفسار قم بكتابته في التعليقات. وإذا كنت تشاهدنا المرة الأولى أيضا أنصحك بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس أسفل هذا الفيديو.